90% من المشاريع مش بتخسر عشان الفكره وحشه، لا، ده عشان صاحب البيزنس مش فاهم طريقه البيزنس موديل بتاعته صح. البيزنس موديل هو دوره الفلوس من اول جنيه يخش الشركه لحد اخر جنيه بيطلع في هيئه ربح. فلو انت مش فاهم الدوره دي اصلا بتمشي ازاي، يبقى انت داخل في المشروع بتاعك يعتبر اعمى. وهي دي اكبر غلطه انا بشوفها كل يوم مع البيزنس اونرز. بيبقى التيم بتاعه كله وهو كمان داخل يبيع ويسعر ويعمل اعلانات ويصرف على السوشيال ميديا بتاعته، وهم اصلا مش عارفين احنا بنكسب ازاي وبنخسر فين وبنصرف ده ليه ومين اللي هيدفع ده وليه ده يتدفع وازاي هندخل الفلوس دي تاني بعد اول بيع. وعشان كده قبل ما تبدا اي مشروع لازم تجاوب على الاسئله الاساسيه اللي بيطرحها دايما الموديل بتاع بيزنس موديل كانفا. ده النموذج الوحيد اللي بيلم كل حاجه في صفحه واحده بس. مين العميل، بتبيعه ايه، وبتبيع بكام، وبتتعامل مع مين، وبيكلفك ايه، وايه الارباح اللي بتخش عندك. فلو البيزنس موديل ده مش واضح عندك يبقى المشروع بتاعك مش مشروع، انت كده داخل تخسر حرفيا. ومفيش صاحب بيزنس واعي اللي هو مش عارف البيزنس موديل بتاعه المفروض كان يمشي ازاي. ما تنساش تعمل فولو عشان اقول لك ازاي تحافظ على البيزنس بتاعك.